أيا صباح الخير، صباح النور، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مازلنا مواصلين في تنظيفات رمضان إن شاء الله. اليوم عملت تنظيفات وتغييرات كبيرة عملتها في الدار الكل، لكن ما شاركتش معاكم كيفاش نظفت وكل شيء، خاطر ما عنديش برشا وقت، والعشية ماشية نقرا مع 6، يعني هكاكا كملت 6 معناتها نمشي نقرا، عندي نقرا anglais. هكا هاو نظفت وحدي لهنا، قمت بكري، شربت قهوتي كل شيء، عملت معاكم دورة في الدار بعد التنظيفات. هذا مش الشكل الأخير، لكن هذا الفرش الأخير متاع البيوت وكل شيء. هذه الطاولة جديدة خذيناها لسيدي رمضان إن شاء الله، فرشتها زادة والزربية مغسولة وكل شيء. وهذه بيتي زادة فرشت لها فراشية جديدة ومخادد جدد وتابيات جدد زادة، مش الخضر، الخضر قدم، أما عندي زوز تابيات شريتهم في الأجناب معناتها جدد. بدلت بلاصة البيرو في بلاصة ال garde-robe، وال garde-robe معناتها بالعكس بدلتهم. حسيلو سيقتها بسم الله ما شاء الله، الريحة نظافة، مسحت الغبرة متاع الدار الكل، نظفتها، نظفت حتى فوق ال glace، عملت كل شيء بسم الله ما شاء الله. توا مازال لي كان الدروج باش ننظفو والتراس هكا هاو، ونكون هنا كملت.